السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد، فيديو يعني هو فيديو très simple. كي تشوفوها كمشتريات ما تخيلوش مشتريات غالية بالبزاف ولا، mais مشتريات simples يعني اللي كانت خاصتني هكا شريتها برك، حبيت نشاركها معاكم. كيما راكم تشوفوا هذا القماش تاع ال caniche شريت متر برك، حنديرو ليزار في الكوزينة. راه كاين كيفاش يتخدم ساهل simple، يتخدم كاين في اليوتيوب، يعني شفتوا كيفاش تخدم، يعني تقدروا تروحوا تشوفوا كيفاش يتخدم. انا بعد ما نخدموا ان شاء الله ونديرو ونوريكم، راح نوريكم كيفاش جا في الكوزينة. هذا شريت متر برك لانه هو العرض تاعو طويل. وهنا شريت بعض الحوايج خاصتني برك، يعني ما شريتش هذوك الحوايج الغالية كيما هذه القطاعه نتاع البلاستيك، لانه تاع الحطب شريت وحده شوية مدرحه ما نجحتليش، صافي شريت وحده هكا تاع دايما. وهنا حبيت نوريكم و même temps راني نقول لكم باللي يعني كاين فيديوهات راهم يبالغوا في المشتريات، ما على باليش راهم يديروا في اشهارات ولا وشنو. انا نقول لكم باللي الواحد يكون يمشي قيس وقيس روحو. اي وحده تشوف هكا في اليوتيوب تدخل وتبدا تشوف في النساء يشوف les services تاع مليون زوج ثلاثة، تتشهى تولي هي ثاني تقول راجلها لازم نشري ولازم نشري. ماشي لازم تشري، كي يكون عندك صوالحك يعني ما كان لاه تروحوا تقولوا لازم نشرو. المهم هذيك القطعة وهذو يعني شريتهم وقيله 10,000 في زوج تاع كيما راكم تشوفوا تاع rideau ولا ال cache-rideau، جايين شغل مساك. انا قلت لكم برك حبيت نشري حوايج ناقصيني، زعما ما شريتش حوايج les services دوك صوالح، يعني حنكمل بصوالحي normal. شريت هذو les boîtes، هذو les boîtes انا شريت العام اللي فات واحد les boîtes في البلاستيك، mais ما صلحوليش، عندهم واحد العفايس يركبوا من تحت عادوا يسيحوا لي واسمو القهوة والسكر. شريت هذو ثلاثة في الزجاج هذا الموديل، شريتهم normalement 35,000 للوحدة، يعني طاحوا لي 105,000. هذو les boîtes شريت ثلاثة شريتهم في ال noir على جال القرع تاع الزيت تاع زيت الطياب وزيت الزيتون، لاني عندي في ال noir حبيت نكملهم معاهم باش يخرجوا لي في نفس التنسيق، يعني واحد ما يشريش مرة واحدة، mais كل مرة كي يشري حاجة يحاول ينسقها. هذا ما كان. قلت لكم كاين بعض les vidéos في اليوتيوب، تفتحوا اليوتيوب تلقاو المشتريات مبالغ فيها، ما على باليش يديروا في اشهارات ولا اعلانات ولا ما على باليش. تجي كاش ما مخلوقه هكا تحب تشوف اليوتيوب تلقاها تحط في les services تقول لك كيفاه انا ما نشريش، تولي تكلف في روحها. نقول لكم تكلفوا رواحكم ما والو، كل وحده تشري وتعيش على حساب الميزانية تاعها، يعني ماشي لازم ما شريتيش ال service ماكش حتصومي ولا ماكيش راح تاكلي. وبكري كانوا والدينا ياكلوا في طبسي واحد والبركة طايحة وكل شيء، دوكا ملي ولاو يديروا صح انا عارفين نديروا بالمقدور اللي قدرناه، يعني نحاولوا اننا ما نكلفوش رواحنا، ماشي ديك الدرجة. يعني وحده تشري تحب تشري service تنسق service على حساب دراهمها، ماشي لازم تروحي تشري الحاجة الغالية وانتيا ما عندكش حتى واش طيبي واش تحطي فيه، يعني الواحد يعيش قيسو قيس روحو. هذا اللي حبيت نوصل هذه الفكرة. يعني كاين بعض الاخوات صح يقلدوا لك، تشوفيهم يشروا les services وانا ما نشريش، تروح تهبل الزوج تاعها وتبدا اشري لي هذه اشري لي هذه، وحنا يا دوب رانا نلحقوا مصاريف تاع المعيشة كما راكم تشوفوا راهي غالية، même المواعن ما ولاوش رخاص كما كانوا في وقت الكورونا، كانوا شوية لاباس، mais هذا العام راه كلش غلا. راكم تشوفوا اللبسه تاع العيد راكم تشوفوا فيها المواعن ما نحكيش، يعني الطبسي اللي كان 20,000 ولا 18,000 راهو 40,000. انا راني تخلعت كي شفتهم، انا ما نكذبش عليكم كانوا عندي مجموعة نتاع طباسه، يعني كل واحد من لون، كنت حطيتهم à côté هكا ما ناكلوش فيهم، من بعد جبدتهم كامل وقلت نحطهم في الدار معليش، وعاد الطبسي كي يتكسر يغيظني. المهم نرجع هنايا، شوفوا شريت هادو زوج كيسان، شريتهم spécialement للبن في رمضان، يعني زوج ب15,000. شريت قلت لكم مشتريات بسيطة، ماشي تخيلوش حاجة غالية بزاف ولا، شريت برك واش خاصني. هذا مكان هذو قلت لكم تاع اللبن، شريت زوج ب15,000 جايين توع الطين. على بالنا باللي هذاك الفال تاع لازم تشرو حاجة جديدة، لازم بصح روحوا اشرو دائما واش خاصكم. مثلا انايا هذو البلارات كانوا ما عنديش فاش ندير، شريت هذو بيد مرة، يعني ماهوش غاليين بزاف. L'essentiel نسقت مع واش كان عندي. هذا مكان ثاني الطاس تاع jus ولا ما كاش عندي في الدار، خاصني واحد مع الكيسان، يعني ما شريتش واحد غالي service ولا، شريت هذا الطاس ب50 mille وحده. كي لقيت الزجاج تاعو à rayures، لقيت كيسان ثاني في ال à rayures، شريتهم معاهم. هذا مكان يعني شريتهم كيسان وقيله 55، كلش تسقام لي 100,000. شريتهم هكا مع بعضاهم نشرب فيهم في الدار في رمضان، و même temps كي يجيني ضيف ولا نلقاهم على الطريق واجدين، ما نضلش نجبد. شوفوا كيفاش خلصت اختكم، قولوا لي جبتها ولا ما جبتهاش. لازم وحده تكون شوية ذكية في راسها، ماشي لازم تشري كيف كيف. شوفوا انا كيفاش نسقتهم، très simple يعني ماشي حاجة لوكس. ان شاء الله يكونوا عجبوكم هذو اللي هاي تشوف la vidéo وعجبها الفيديو والتنسيق تاعي، يعني très simple. قلت لكم دير لي j'aime وتكمل la vidéo الاخير. هنا شريت هذه ال fouet كانت ناقصتني، شريت هذه تاع البطاطا ثاني كانت الشبكة هذه، وشريت نتاع البطاطا لانه ما نستغناش عليها. شوفوا والله غير هذه تاع البطاطا راكم تشوفوا فيها l'original موفا نشريها 25 mille ولا 20 mille، هذه الخطرة لقيتها 55 mille يعني 55,000. وليت شريت هذه ماهيش originale ب20,000. وشريت هذه القدرة والكسكاس تاع زوج رواتل لانه اللي كانت عندي خسرت. شريت هذه ب50 mille، 50,000، كانوا يتباعوا غير ب30,000، شريتها ب50,000. هذه دائما نستعملها كي نفور حاجة صغيرة ولا زعما macédoine ولا حاجة اللي ما تدومونديش قدره وكسكاس كبار. شريت هذه الصغيرة، انا ما نقدرش نستغنى عليها الصغيرة، لازم تكون عندي في الدار. شريت هذا الطبسي تاع الفاكهة، هذا ثاني كان ناقصني، تاع البابيون تاع الكرافاطه، يعني ما عندوش هذاك المثرد، mais شيتو كبير يرفد. هذا شيتو normalement 35، 35,000. قلت لكم دائما راني نشري في الحوايج اللي ناقصيني ليا في الدار ولا كي يجيني ضيف. شوفوا كيفاش راني ندهش، راني خلاص راني تعبت صح. في الاخير عندي les vidéos، même راني حابة نزرب نحط لكم les vidéos قبل ما نسلك ان شاء الله ونزيد. حابة نكمل لكم فيديو تاع التنظيفات وفيديو هذا تاع المشتريات مع الفيديو تاع المشتريات اللي خاصة بيا وبال bébé ان شاء الله. راح نعطي لكم، لانه قلت لكم باللي ندير لكم فيديو كش ما وحده تستفاد. شريت هذو الطباسه، شوفوا هذو الزوج مع بعضاهم وكاين زوج مع بعضاهم باش تعرفوا باللي كل مرة نشري حاجة، ماشي دائما نشري كل شيء على مرة. هذو تاع النجمة شريتهم على جال الطمينه، شريت ربعه، شريت زوج ومن بعد شريت معاهم زوج، شريتهم وقيله زوج ب25,000. بان لي باللي الشكل تاع الطمينه عفوا يجي مليح فيهم. كي ندير فيهم ان شاء الله الطمينه رايحة نوريكم كيفاش يجي الشكل تاعها. وهنا شريت هذه السنيوه لانه ما عنديش سنيوه تكون كبيرة وشابه ومليحه، يعني حبيت شريت هذه يعني service تاع قهوة ولا. المهم شريت هذه la couleur في l'argenté، وشريت هذا la nappe، la nappe ماشي ليها، la nappe باش نديرو فيه سنيوه واحدة اخرى في l'argenté. والسنيوه هذيك شريتها 200,000، 210,000 normalement، و la nappe شريتو normalement 15 mille. هذا نستعملو في السنيوات الاخرين اللي عندي في الدار ولا اللي قدم ولا باش نديرو هكا يمد الشكل مع ال service ولا مع اي حاجة، يعني هو راح يمد شكل مليح طبعا. هذه السنيوه قلت لكم 210,000، يعني سنيوات والرام ولا وغلاو لدرجة كاين حتى ب500,000 الوحدة. mais انا شريت غير هذه، قلت معليش نشري قيسي قيس روحي. قلت لكم دائما وحده تعيش قيسها قيس روحها. هذه دوكا راح نوريكم. Normalement عندي. انا مشيت حتى service ولا حاجة، mais كانوا عندي زوج les services، عندي واحد شباب بزاف وواحد normal. جبدت واحد اللي normal قلت نشاركو معاكم ونديرو في السنيوه ونوريه لكم، لانه اللي عندها حاجة تجبدها parce que علاه كلش غالي السنة. وشريت هذا الطوانسي راكم تشوفوا فيه الرخامي، هذا شريته ثاني 40 mille normalement المتر. درته في الطابله لان الطابله نحيتها من الكوزينة ودرتها في الصالون باش هكا تخلي لي شوية تاع لي تساع. درت لها طوانسيري هذا جديد، ومن بعد حتى نشري لها une nappe ولا ونديروا لها. هذو هما المشتريات اللي شريتهم، قلت لكم بسيطة جدا جدا، يعني ما همش غاليين بزاف ولا رخاص. يعني واش احتجت انا، واش خصني، واش يعني ما وريت لكمش كلش، mais هذو الحوايج اللي قدرت نوريهم لكم très simple. قلت لكم راح نوري لكم service. هو صح عنده وقت، عنده وقيله 9 سنين ولا 10 ملي شريتو، mais كان مخبي ما جبدتوش بزاف. يعني حبيت نقول لكم بلي اللي عندها حاجة ديرها في عينيها، تجيك حاجة هكا ولا مومه تلقاوه تجبدوه. دائما الحاجة اللي تتخبى والله ما فيها ندامه، même ما تقولوش بلي démodé ولا الماعن ما يديموداو ما والو. راح نوريكم ال service. شوفوا راني دايرته في porte-manger، دوكا نوريه لكم. شوفوا الشكل تاعو كيفاش داير، جاي في ال argenté مع الروج. même عندي انا thermosette يعني في ال argenté وفي ال blanc، يعني يقدروا يجوا معاه. mais هذا هو ال service اللي انا عندي، حاولت نجبدو au moins نوريه لكم كيفاش يتحط هنا. هذه يعني وريت لكم باش نوريكم كيفاش الوحدة تكون داسه حاجتها ومخبيتها، ومن بعد كي تسحقها تلقاها. يعني ماشي لازم تروحوا تشرو حاجة جديدة، ولا هي تخلوا الحاجة المخبيه وتروحوا تجبدوا الحاجة الغالية. هذا بالك في الوقت اللي شريته كان وقيله يا ربي ما على باليش شحال كان، بالك 350 ولا 300 ولا 400 ولا ما على باليش. mais دوكا راهم قلت لكم كلش غلا، ولا ال service مليون بزوج بثلاثة، ويقعدوا دائما حلوين هذو تاع بكري. يعني اللي قلت لكم الماعن ما يديموداو ما والو، عادي normal. خليكم مع الفيديو هذا تشوفوا ال service. وهنا ما بقى لي نقول لكم اللي عجبها الفيديو دير لي ال j'aime، دير لي partage، ودعوا لي ان شاء الله ربي يعطيني وقفه سهلة يا ربي. وراح نشارككم ان شاء الله في اقرب وقت المشتريات نتاع الوحدة نفس مع ال bébé ان شاء الله، ونشارككم ثاني كيفاش ندير الكعبة، نشارككم في اسمه تنظيفات تاع الكوزينة. يعني درت لكم مقتطفات ان شاء الله راح نلحق وندير لكم كامل هذو يا ربي، ومن بعد نولي معكم à jour au moins نعاودو نرجعو كيما كنا. المهم دوكا راهو الوقت ما كانش، راكم على بالكم فيهم فيديوهات رمضان، فيديوهات النفاس، هذو الحوايج رايحين يعطلوني شوية. المهم هنا نقول لكم سلام الى فيديو مقبل ان شاء الله.